يعني راح اختلف عنك بالقراءة. حبيبة قلبي امي. جميل. يا بعد العافية، ايش خير اشتري وجي؟ وجعت قلوبنا وبس الله يستر. يوم ثغر اللي ما بطل دللول، ايش عجب الحكاية منك قوة تنجر. الله الله. يما المال ام من ضحكته يخاف، وجه البيت قبل وجوه نصفر. اذا مو شفشي من بيتنا نتيه، تروح امه يحس ببيتهم بر. الله الله الله. وعنك راح اسولف بالحكي الجاي، بلك الله على وصفك قلبي يقدر. الشمس شنو الشمس من مغرب تنام، فنها تقلد امه وليلة تسهر. وشنو القاع تفتر مرة باليوم، الشمس شنو الشمس من مغرب تنام، فنها تقلد امه وليلة تسهر. وشنو القاع تفتر مرة باليوم، وامه من الصبح لليل تفتر. الله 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 الله. ركض قضت عمرها الهاك والذاك، وهسه على النفس ما عاد تقدر. ترى عليك المغذي توارد وياي، تقابلنا ومن اللي يبكي لك اكثر. الله الله. الحرارة اللي بالمغذى هاتنا عليك الازرق لو نحطه بروحنا احتر. يهنيال البشر قبل امه لا مات، وتجي له القبره مو هو اللي يجيها، تجي له بنومته تبوسه وتغطيه، ترى بتابوت فشله يشيل بيه. الله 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 الله. الوقفت له عمر يم عتبة الباب، يجي الباب القبر يوقف عليها، بعد يا هل تقل له شبيك تعبان، وتصعد له الدعاء بكف ايديها. وبعد يا هل تحل شيلتها الغروب، ويحل باب السما الخاطر بكيها. الله الله الله. نبض قلبه وقف من شدة الخوف، ورجعت لي النبض رجفات ايديها. عمر تحضني ما دفعتني فد يوم، وهسه بكرسي اتفحم نجيها. الله الهي الله الله الهي الهي نعطيها حيل الفاقده. عيد عيد عيد. عمر تحضني ما دفعتني فد يوم، وهسه بكرسي اتفحم نجيها. الهي انطيها حيل الفاقده الحيل، صحة بلا يا ام ما اشتهي. سلام سلام. الله الله الله. انا اليوم بكيتك مرتين. انا هاي القصيدة والله ما اعرف، هاي القصيدة وياي صارت ما اعرف يعني. انت رائع والله. انت والله رائع. والله حتى ما كان ببالي اقراها، لانه ادري بنفسي من اقراها انا اتاذى واذى حتى المشاهد. الله يخليك الحج.